في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، شهادة أرجو بها النجاة يوم الدين. وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. صلوا عليه. أسأل الله الذي جمعنا في هذه الليلة المطيرة وفي هذا الجو الرائع الرائق أن يجمعنا وإياكم على أرائك الجنة وحول أنهار الجنة وحول أشجارها وتحت ظلالها، وأن ينزع ما في قلوبنا من غل، وأن يستعملنا في طاعته. هنيئا لكم أيها الأحبة بهذا الجو الجميل وهذه اللقية الجميلة. وهذا الربيع ليس في الأرض، إنما الربيع في صدوركم، يوم أن نجتمع في رياض الجنة تحقيقا لدعوة محمد صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر. هنيئا لكم. بعضنا سينادى، وأسأل الله أن نكون جميعنا ننادى هذا النداء في ختام لقائنا، هي سويعة أو أقل، ثم يخرج بعضنا الآن من خيمتنا هذه وقد غفر له ما تقدم من ذنبه، وقد باهى الله به ملائكته، وقد حفته ملائكة الرحمن وغشيته الرحمات. فجددوا النية وأبشروا بالعطية من ذي المنة سبحانه. أيها الأحباب، جميل أن نتحدث في هذا الملتقى الجميل الذي نوع الأحبة القائمين عليه الأنشطة: خيمة شبابية، وخيمة للأمهات، وأخرى للفتيات، وديوان للشعر والقصص. وها نحن في اللقاء الرئيسي. كنت أفكر ماذا أقول، وإذا نحن أيها الآباء أيتها الأمهات دائما نرسل الرسائل للأبناء، ونتحدث عن بر الوالدين، ونتحدث عن وصية للابن أن يبر والده وأن يبر أمه. قلت في هذه الليلة: سأرسل الرسالة لك أنت يا قرة العين، أنت أيها الأب، وأنت تلك أيتها الأم الرؤوم. خذوا مني رسائل، والله إني لا أرسلها إلا من محبة، ولا أزكي نيتي ولا نفسي، لكني أب مثلك. وبما أننا في زمن باتت التربية نوع من أنواع الجهاد، تربية الأبناء ضرب من أضرب الجهاد، والصبر عليها من أشق أنواع الصبر. والله يا الشيبان اللي يشوفكم الله ينور قلوبكم وقبوركم، عند الشيب اللي فيكم ليس كله سنين، وله من طول الأعمار، الله يمد في أعماركم على الطاعة. وبعض الأمهات تمشط الشيب مو من طول عمرها، خايف عليه ومنه، وخايف عليه ومنه، وخايف على غضب الابن، وخايف عليه من فتنته، وخايف أن يميل أو أن يستزل أو أن يضل أو أن يضل. وهذه أيها الأحباب في هذا الزمن لا يلام الآباء، لا تلام الأمهات إن خافوا، لأن المغادرين والمسروقين من قطاع الطرق الذين وقف بعضهم بشبهة، وآخر بشهوة، وآخر بمخدرات، وآخر بلوثات أخلاقية، هؤلاء خطرهم على أبنائنا يجعلنا نسأل أنفسنا: أيها الآباء، هل طريقتنا في التربية صحيحة؟ لا تزعل علي، الله يجعلك في الجنة. هل طريقتك صحيحة؟ ما تلاحظون من بعضنا مكشر؟ الآن هو مكشر الله يحفظه، وله أسبوعين مكشر، وله سنتين يتكلم: يا ولد يا ولد يا ولد. إذا أنا لي سنتين وأنا أصيح وما نفع صياحي ولا صراخي
ولا استعتابي ولا كلماتي. معنى ذلك ماذا؟ إذا قهقه في قلب ما يفقه، عارفين هالمثل؟ يعني أني أتكلم بكلام في قلب مغلق. يا ولدي شرق، يقول لا غرب، عوجة لا عدله، قم لا بنوم، امش بقعد، والله ما فيها حيلة لي. لذلك أيها الأب، في قاعدة قبل أن أبدأ تربوية: عندنا خطأ في التربية أحيانا، وعندنا عدم تغيير استراتيجيات أي خطط، ولا عندنا أيها الأحباب نية أن نتغير. نريد من أبنائنا أن يتغيروا ونحن أحيانا ما تغيرنا. نحن ما تغيرنا. الذي لا زال أيها الأحباب يقطب جبينه ويضرب ويبخل ويرفع صوته ويشتكي ويلوم وما يمدح وما يثني وما يعطي، ويبغى طاعة في زمن فتن كقطع الليل كما قال الحبيب. ليس الليل بل الليل المظلم، الليل الحالك السواد. انتكس في هذه الأزمان شيبان ولا لا؟ والله في كبار انتكسوا ورحلوا خارج حدود بلادنا يبحثون عن الشهوات. أما ينتكس شباب؟ بلى، نخاف عليهم. لذلك أيها الآباء، أيتها الأمهات، أنا أتيت وأتساءل: إذا أنا ل10 سنين أنصح ما أسمعوا نصيحتي، المشكلة يمكن تكون عندي نصيحتي أسلوبها فج، أسلوبها غليظ، وجهي غير طلق. نحن أيها الآباء بحاجة، كما أن الفتن تخيف وتترقرق وتتراقص أمام أبنائنا، لا بد نغير من أسلوبنا حتى أيها الأحباب نستطيع أن نغير في نفوس أبنائنا. هم ولدوا في زمن غير زمننا. بعضهم يقول خذ عقالك وادبغ الرجال. الله يرحم شيباننا الأولين، يوم المشعاب والمطراق يضربون ضرب طلعنا رجاجيل. لا يا حبيبي، النمرة غلط، ما هو من جلدهم صرت رجال. صرت رجال لأن الله حافظك. ثانيا، لا يوجد مؤثر عليك من حولك أحدا أبد. ان طقك أبوك رحت لعمك، وان رحت لعمك ردك لأبوك، وان طقتك أمك رحت لخالتك، وان رحت للخالة ردتك لأمك. وما فيه القرية حولك، ما فيه مؤثرات، ما فيه واتساب، ما فيه سناب، ما فيه تويتر، ما فيه كبتاغون، ما فيه حشيش، ما فيه أفيون، ما فيه صور خالعة، ما فيه www. ويدخل في سراديب الغواية، ما فيه مومسات، ما فيه المرأة تشوفها سوداء وهي الدرة المحفوظة. ما ترى أحد يتزوج بعض الشيبان ما عمره شاف من النساء إلا أمه وخالته وأمه من الرضاع، الله يجزاه. عمته يمكن ما عمره شافها. ما شاف من الإناث إلا 1 أو 2. الآن يتزوج الولد وهو شايف له سلسلة وصور تشيب الصغير. لذا أحبابي، قبل ما أبدأ هل أسأل سؤال: أيها الآباء، هل أنتم مستمتعون بتربية أبنائكم؟ هل أنتم فرحون بوجود أبنائكم؟ بعضهم إذا قلت له بشر قال الله يصلحهم ابن الحلال، الله يعين على الدنيا وعلى غثاها، إنا لله وإنا إليه. حتى لو تقول له شلون محمد، قال أقول تراك سديت نفسي من القهوة. لا تسأل عن ولده. صار بعض الأبناء إن سئل عنه ضاق صدر الأب وضاقت صدر الأم. بعض الأبناء يغيب عن البيت، ما يجي، خايف عليه ولا لا، وخايف منه ولا لا. بعض الأبناء وراء الشفايفة وشفتيه بدأت تسود، وعسى وأن أبوك ما أنت بتدخن، ثم يجي ويك نعم يدخن، وش عقب الدخان؟ بلاوي ومصايب. نحن نعيش في خوف. نعم أيها الآباء، بعضنا يعيش في خوف وبعضنا مستمتع. سؤال: هل أنت مستمتع بتربية أبنائك؟ إذا لم تكن مستمتع، إذن أنا أدعوك أن تغير النظرة للتربية، وأن تنظر إلى أبنائك أنهم نعمة، وأن تنظر لأبنائك أن الصبر عليهم جهاد، وأن النظر إليهم عبادة، وأن إعطاءهم صدقة، وأن المكث معهم مصابرة. نحن أيها الآباء، أيتها الأمهات، في زمن مخيف، لأني أنا وأنت وأنت نحن جزء بسيط من أجزاء التربية. وفي الزمن هذا للأسف بعض الآباء ما يقدر يغير،
الضغوط على الأبناء أقوى منكم. ما تلاحظون بعض الشيبان اللي طاحوا في الواتس، طايح في تسولف مع أبو فلان، والله مهم معك، ماشي، قاعد يقول كذا، ثم يحط يده يقول كذا، يكبر الصورة، ثم يصغر الصورة، ثم ندف أبو محمد أبو حمود ما هو بيمك، هذا الشايب انفتن في الواتس. إذا ماذا نقول في الابن الصغير والبنت الصغيرة؟ انت تراك منفتن، قايل انت ذا تشوف لك براطم ناقة، جزاك الله خير، وتشوف سنامها، هذا يشوف براطم بس مو بناقة، الله يكفينا الشر. ويمكنه داخلا على موقع نسأل الله العافية، لربما لو رآها الحليم بات حيرانا، ولو رآها العفيف خدشت عفافه وتوارى الحياء منه. إذن أحبابي، إذا كنا نستخدم أساليب في التربية وما نفعت، معناها مو بالمشكلة في عيالنا بس، مشكلة فينا نحن. لا بد أن نتغير، لا بد أن نتغير. أنا أقول لبعض الآباء ويشتكي لي، قلت له كم مرة أثنيت عليه، كم مرة يا مقبل ولدك رحبت به، كم مرة ابتسمت في وجهه، كم مرة ضميته إلى صدرك وقبلت رأسه. ولدي إيه ولدك، كم مرة أثنيت عليه، كم مرة طلب 500 قلت لا خذ وانا أبوك 1000، ما هي ب500، أن إذا قال طلب 500 دحدرت 50، الله يجزاه خير. وتلقاه ماسك ومن دخل جموع منوع، ويقول لهم إن هذا لأجلكم وأجمعها لأجلكم، والصدق لا والله، حب الأمهات 5 الله يعظم أجرك، ولا مو لأجلكم، لأجلكم طلعها لهم، وأنت حي وهم في الحياة. لذلك أيها الآباء، بعضنا استخدم الصراخ واستخدم الضرب واستخدم أساليب كثيرة في التربية، باتت بائدة وباتت لا تنفع. يعني بعض الأمهات دائما تشتكي من بناتها، الله يخلف على قلبي، الله يصبرني، الله يعطيني صبر، حسبي الله ونعم الوكيل، هالجيل تعبان، ما أسحق يا أم فلان، لكن الجيل فيه خير. وتستطيع بما أننا الضغوط على أبنائنا أكثر من طاقتهم، فلا نأتي مع الفتن نفتنهم في أنفسهم. لابد من تغيير ولابد من تبديل. وأنا أقول للأب اللي ما هو متغير منا معاشر الآباء والأمهات في طريقة في التربية، أنا أخشى أن يخرج الأبناء ليس من بيته فقط، يخرج الأبناء من قلبه ومن سيطرته. يوجد هناك آباء وأمهات عاجزون. أعطيكم مثال، أليس منا معاشر الآباء من يعجز أن يوقظ ابنه لصلاة الفجر؟ فيه ولا ما هو فيه؟ موجود. وفيه منا من يطلع يصلي وراه 4 5 يشخرون، وقلبك فيه طعنة، وعينك فيها دمعة، وفيك حسرة، وحسبي الله ويا رب لا تعذبني بهم أليس هذا حق؟ طيب ماذا نصنع؟ نلعن الظلام، نضرب؟ بعضهم تجاوز عن مرحلة الضرب، رجال أكبر مني وأطول مني ولحيته مالية وجهه، ماذا أصنع؟ لذلك أيها الآباء، ماذا أصنع؟ أحيانا نحتاج فقط أن نتغير نحن حتى يتغير أبناؤنا. من منا يصادق؟ ترى فيه بعض الآباء والأمهات عندهم فوقية، إذا زعل على الولد اهجره 2 ليه يا أخي الحبيب؟ ليه تهجره 2 بعضنا للسنة ما يكلم ولده. لا يحل لك أن تهجره فوق 3، هو مسلم، ولو هو لدك ما تهجر الزوجة ولا تهجر الابن أكثر من 3 أيام. لما هجرنا أبناءنا استبدلوا بنا غيرنا وسولفون. تظن ولدك إذا ما كلمته ما هو بلاقي أحد يكلمه؟ لا، لاقي خير. إذا البنت قالت أمها أطبخي اغسلي لا تطأها، ما ردت عليها، هجرتها أمها. أنت هجرتيها وهي في الغرفة مسكرة الباب ومعها الواتس. ولذلك يقول لي أب يا أخي عيالنا يحبون الجوالات أكثر منا، يوم من الأيام بيهم يطلعون ما طلعوا من الغرف، رحت وصفيت المودم هذا اللي له زعانف تقول رأس حية أو قرنين حية اللي حاطينه في الصالة هذا، يقول رحت طفيته شوي إذا هم من كل حدب ينسلون، اطلعوا من الغرف. من ذا اللي سكر؟ من اللي طفى النت؟ اجوا يا الربع يا عيالي قعدوا معي، يا عيالي قعدوا معي. ويقول إذا تطاقوا وين الشاحن؟ قامت الحرب، الشاحن محمد ماخذ الشاحن، ناصر ما.
يقول صاروا يا شيخ ما يحبون الجلوس معي. قلت له: هل أنت حببت إليهم أن يجلسوا معك؟ هل أنت إذا جلست معهم أثنيت على محمد وأثنيت على نوره وتكلمت عن رقية وبيض الله وجهك يا حسن بجعلك قرة عيني، والله يوم شفتك مصلي الفجر اليوم وأنا أبوك والله أن الدمعة طلعت من عيني فرحا بك، والله يا أبوي أنا أبي بطاقة شحن، أبشر باللي تبي وأنا أبوك، أبي أغي. الآن دامك في طوع ربي أنا بطيعك، طع ربي وطيعك، لكن لا تعصي الله فأعصيك. ثم داعبه، نكت معه، اطلع للبر معهم وسابقهم، يلا ارفع ثوبك يا ابو محمد، انا داري ما حولك نشاط، الله يا الله حسن الخاتمه، لكن خلهم يشوفونك تهابد وتركض ويضحكون وتمشي هذا وتضم هذا. وجميل ان تثني على فتاتك بنتك يوم ما شاء الله تبارك الله، ما ظن في ابها بنت مشت ازين منت، الله يحفظك يا وانا ابو، اثني عليها، امدح. تدري ليه؟ أن ابتلينا في زمن كل يمدح الثاني، إلا الأبو والأم ما يمدحون، ووجدوا من يثني عليهم غيري وغيرك، ولقوا من يقول يا أسد والأبو يقول تكرم يا ثور، يشتم ابنه وغيره من أعداء الفضيلة يمدحونه. أيها الآباء نحتاج نتغير، أطلق وجهك. ما تدري يا أحبابي، ما تلاحظون من كثر الغثاء بعضنا تقول شارب اللصة الليمون مكشر، بعض الآباء ما يبتسم، والله يبتسم في وجه الضيف وفي وجه البعيد، وإذا أقبل ولده اشمر وجهه بسم الله الرحمن الرحيم. يا أخي خله ثبت، الله يجزاك خير، لو معي مريت وذا اللي يثبت الشمغ رشيت على بعض الوجيه، إذا ابتسمت خلها تشبت، أثبت ابتسم، هم بحاجة إليك، داعبهم. جلست في مجلس إذا برجل كبير السن ينكت له مع 2 شباب، والشباب يضحكون ويردون عليه، فلما قمنا قلت ما من ذولا؟ قال هؤلاء أبناء هذا، والله يا أحبابي إنه ينكتون ويداعبونه كأن الصاحب من أصحابهم، والله ما في لحيته شعرة سوداء، عمره فوق 80، ينكت ويشرب عصاه وينغز هذا، أنت يا ولد فلانة يا ولد المرة، يداعب هذا الابن ويضحك الابن ويتكلم مع أبيه بأدب. جميل أن نبني جسور المودة والمحبة. ترى يا أيها الآباء أيتها الأمهات، أدري أن فيه أخطاء، ففننا مع الأخطاء. من اللي ما يخطي من أبنائنا؟ أبناؤنا يخطئون وعليهم ضغوط، أنا ما أبرر ولا أبحث لهم عن سبب، لكن عليهم ضغوط. لا نكن نحن مع الشيطان ومع النفوس المريضة عليهم. تحتاج أيها الأب أن تسأل الله أن يغير هذه الحدة التي كسبها بعضنا من الخوف ومن سنين ماضية. البعض الآباء يعتقد أنك أبيه، أبوي وأبوك لو كشروا قبلنا اليد وقبلنا القدم، لكن نحن في جيل إن كشرنا تجافوا عنا وسلم من بعيد، وكره دخول الأب البيت وخاف من الأب إذا علم بالخطأ. لذا أحبابي سأتحدث في هذا اللقاء عن بعض المحاور وهي وصايا للآباء والأمهات، فأتساءل بعض من التساؤلات. هل تعتقد أن تربية الأبناء عبادة؟ بعض الآباء يقول الأبناء شر لا بد منه، فرحنا بهم في أول صبابهم وأول طفولتهم، يوم كبروا وبلغوا المراهقة أرهقونا وأتعبونا وأمرضونا، كل ما قلنا لهم يمين قال يسار. طيب يا أخي الحبيب، أتدري إن صبرك إذا قلت يمين وقال يسار صبرك عليه عبادة؟ صبرك على وقوفك عند راسه وان توقظه، لا توقظه بالماء ولا باللي ولا بالجلد، اضربه بعد 10 إلى 15 إذا ترك الصلاة، وضربك له مبرر. يا بني أضربك وانت والله تسوى عيوني، لكنه طاعة لله رب الأرض والسماوات. يا ولدي إذا بلغت وما صليت أخشى أن تمرق من الدين. الرفق أيها الآباء
يجعل التربية لذيذة. لا بد أن تعلم أنه لا بد من الصبر، ولا بد أن تعلم من صبرك عليه بالإنفاق، الصبر بإيقاظه على النوم، الصبر بإلحاحاته. ما يلحون عيالكم عليكم، أبي سيارة، أبي جوال، ولا لا الله يحفظكم، أبي جوال. إن في الرياض لو دروا عن البراد عندكم والمطر في ذا كان شالونا على بعير ولا على سطحة موتر، أهمهم يأتون هنا. وكم من أب إنما أبناؤه يتعبونه، يبون. اصبر وابتسم وجاهد، صبرك جهاد، إعطائك صدقة. ابتسم في وجه، أبشر وأنا أبوك، أبشر. لا تقول إلى متى وأنا أقول لك، وتدور النعلة. وبعضهم يتلفت يقول من يوم أشوف أبوي يتلفت وأنا داري إنه بيجيني فنجال ولا بيجيني بريك ولا بيجيني نعلة. ليه يا أخي الحبيب؟ لماذا نخيف؟ لأن بعض الآباء فيه حدة، يعتقد أن بدن ابنه حلال. اجلد، ادبغ، طب في بطنه، اضربه، اربطه، اطرده. لا يا أخي الحبيب، جسد ابنك مسؤول عنه أمام الله. والله لا يجوز ضربه إلا بإذن شرعي من الشارع، وإلا كان ضربك له جريمة وظلم. قد يكون بعض الآباء يظلم ابنه فتنتقل طاعاته إلى الابن، ظلم. الله جل وعلا لا يقبل الظلم. ثانيا من الوقفات أيها الأب، ليس شرطا إذا بذلنا أسباب الصلاح يصلحون، وليس شرطا أن يكون الأب صالح ويكون أبناء صالحين. أما تتذكرون نوح عليه الصلاة والسلام؟ نوح ابنه ضال، ابنه كافر، ابنه في النار، ابنه في الغرق، وهو ابن نبي، ابن نبي. يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. رفض. يا بني اركب معنا، قلها لابنك، لكن إذا ما ركب لا تذهب نفسك عليه حسرات. بعضنا عنده 7 أبناء، عشان الكبير خربان خرب أخلاق أبوه، عشان الكبير نكد عليه نكد الأبو على الصغيرين، عشان طق فلان يدبغ الباقين كلهم. ليه يا حبيبنا؟ واحد يقول إذا طق أبوي طق أخوي اللي مار جنبه حطه فوقه، أعوذ بالله. هذا هذا ظلم بالجملة، ظلم بالجملة. ويقول واحد أبوي يضرب أمي، وإذا قلت يا أبوي لا قال تعال وحطني فوق أمي، ثم أختي فوقي، ثم دبغنا كلنا وصار هادم اللذات مفرق الجماعات. ليه يا بني؟ وليه يا أخي؟ لذلك بعضنا يقول فشلتني عند الناس. صحيح الأب يتمنى أن يكون ابنه يرفع راسه، لكن ترى يا أخي الحبيب إذا أنت بذلت الصلاح له وما صلح ما يضرك. زوجة لوط عليه الصلاة والسلام مع الغابرين مع الهالكين، وهي زوجة نبي. عم محمد في النار عليه الصلاة والسلام، والد إبراهيم في النار. ليس شرطا أن يكون صلاحك أن ينتقل صلاحك لأبنائك. ولذلك لا تذهب نفسك متحسرة، لا تتقطع أسى. عندك عيال وبنات يبونك مبتسم، يبونك منشرح الصدر، وانت يا فلانة يبغون بناتك. بعضهم إذا نكدت حصة نكدت على البيت كله الأم. ليه؟ لكم أبناء، فلا يؤثر خطأ أحدهم على مجموع الأسرة. نعم، لأن بعضنا يحترق ليس لأنه يريد ابنه. وش يقولون الناس؟ يا أخي ما عليك من الناس، عليك من رب الناس جل وعلا. الله إذا علم أنك بذلت أسباب الصلاح والهداية وقدمت كل أبواب الفلاح لهم وما اهتدوا، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. يا أخي ليست الهداية بيدك، لو أن الهداية بيد أحد لكانت بأيدي الأنبياء وبأيدي المرسلين، فما استطاعوا هداية أبنائهم. يا أخي عيالك الباقين بحاجتك. ليه يجيك بعضهم جاه سكر وضغط وكوليسترول وذبحة؟ ليه؟ عشان عبودي. طيب والباقين الله يجزاك، حمودي ودحومي وعزوزي. مع أن هذا ما يجوز تصغير دحومي وعزوز لأنها تصغير صفة الرحمن والعزة. عموما أعود، هؤلاء يا شيخ وش ذنب الصغيرين الباقين؟ بعضهم مسكين يقول أبوي لا تتكلم، أبوي اليوم دخل
دخل حمود في المقلط ودبغه، والله ظني أنه بيطلع بالخيزرانة ولن يجعل أحد منا إلا عاليها سافلها. ليه؟ لماذا تكدر عيشك إذا أخطأ أحدهم؟ لذلك أقول وأعود: صلاحك ليس شرطا أن يمتد إلى الأبناء. أحيانا يبتلي الله بعض الآباء والأمهات بابن ضال، بابن مجرم، نعم، بابن غير مهتدي، ليرفع الله بهم درجاتهم يوم القيامة. حتى يرفع الله درجات. كيف يا شيخ؟ صبرك عليه، صبرك جهاد، صبرك جهاد. نوح تعتقد أنه قال لابنه آخر قبل الغرق: يا بني اركب معنا؟ قال قبل ذلك دعاه للتوحيد، دعاه للإيمان، ولا زال يستمر ولا زال يصبر: يا ولدي يا ولدي يا ولدي، حتى قال: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. فلما قالها هلك. لكن قدم أنت البداية، قدم أسباب الهداية. وأنت أيتها الأم صبر، واصبروا، وعليكم بالدعاء، ولا بد يوما أن تنتصروا، وإن لم يكن فلا أقل من أن يرفع الله درجاتكم في جنات النعيم. أيضا أيها الأب والأم، لماذا نستعجل الهداية؟ يقول نصحت مرة. ما تلاحظون بعض الآباء ما تفعلها بعض؟ اطلع براء. ما تلاحظون بعض الآباء إذا غضب على ابنه اللي في الثانوي أو في الجامعة فتح الباب قال: اقلب وجهك براء، اطلع براء. وطلعوا شباب والآن ما قدروا يرجعون لأنهم في السجون، لأنهم في السجون. وتتصل الشرطة على بعض الآباء: ولدك في جريمة ترويج أو في لواط أو في زنا أو في تفحيط أو في محرمات. قال: أنا مالي ولد. لا يا حبيبي، مو على كيفك، ولدك تعال غصب عنك. بعضهم يقول: أنا تبرعت منه. من قال لك؟ هو ابنك، لا تطرده، لا تفتح الباب وتقول برا. وكم من أب هدم مستقبل ابن كان سيهتدي لو صبر عليه. سببه اطلع برا. لا تقول لي ابنك اطلع برا، ولا تطرده من حضنك، اصبر عليه وارفق به. وإذا ما صلى في المسجد قل له: يا أبوك صلوا في البيت. صلاة في المسجد واجبة، لكن على الأقل لا تخرجها من وقتها. صل في البيت عشان تساكنني، وتصبر عليه، وابتسم في وجهه، وادعو له، وانخه. تكفى وانا أبوك. ترى بعض الأبناء يأتي بالنخوة، يأتي بالثناء: بيض الله وجهك وانا أبوك. وأثني على القليل، أثني على القليل. لا تستعجلون أيها الآباء والأمهات، لا تستعجل. والله إن بعض الأبناء انحرافه سببه أنه شجاع. أطيب عيالك اللي عندك هذا المنحرف، لكن أهل الشر سبقوا عليه. رجال سهم المنايا، يسرق الكحل من العين، أسد من الأسود، لكن سبقوا عليه السرابيت تكرمون. وظل اصبر أنت عليه لين يردها الله. يقول لي واحدة من الشيبان: عندي 9 عيال منزوعين الدسم، ما ينفعون ولا يضرون، وأطيبهم وأرجلهم وأشجعهم ما بقت مشكلة اللي دخلها. فلما هداه الله قعدت تدعو الله، كنت أدعو عليه، فاستبدلت الدعاء عليه الدعاء له، فرده الله إلي واهتدى وصلى واستقام وابتدأ في الخير إلى أن بلغ الآن صار داعية ولله الحمد. لكن يقول: والله يا شيخ شفت بندر هذا اللي جاب لي المرض والتعب والهم، وكان راسي في الأرض، والله ما رفع راسي إلا هو. والله يا يوم من أيام بندر، والله يا يوم من أيامه الآن تسوى أخوانه عمر أخوانه كلهم. يا شيخ إذا قبل قرة العين، إذا قبل علي قرة العين، وإذا جاء جنبي اعتزيت والله أني أتنومس بوقوفه معي وبفعله وبما يقال معه، مع أنه ما بقيت مصيبة إلا ارتكبها. هداه الله، رده الله، فلماذا لا نصبر؟ ليه ما نصبر عليهم؟ الشيطان صبور. بعض عيالنا ما انحرف إلا عقب صبر إبليس، صبر عليهم 20 سنة ثم انحرفوا، إنما نصبر عليهم حتى يهتدوا. وقلوب العباد بين إصبعين من أصابع الرحمن.
من الموقفات والتساؤلات: لماذا تدعو عليه؟ ليه تتحسب عليه؟ لماذا؟ أتدرون أن بعض الآبناء الآن ضلالهم سببه أنت أيها الأب وأنت أيتها الأم. أتدرون لما؟ أنت اللي تحسبت عليه. حسبي الله عليك، قلتها، راح مستقبل الابن. الله لا يردك، راح. الله يريني فيك عجائب قدرته، أعوذ بالله. الله يجعل دعاؤك على ابنك زلزال، يزلزل الابن. وترى بعض الأبناء الآن ضايع، طلق من الحريم 4 وفصل من 5 وظايف، ولا كل ما طق باب انقفل، وكل ما راح شرق انقلبت عليه. تدرون سببها؟ من 30 سنة قال أبوه: الله لا يوفقك، قالت أمه: الله لا يردك، ومن فتح له باب. والأبناء يسمعون الآن: احذروا أن تتعرضوا لدعاء الوالدين، فإن تعرضك لدعاء الوالدين يدمر مستقبلك العلمي والدراسي والوظيفي والأسري. لا يفتح لك باب، بل الله يعطيك حتى إذا شرقت بالنعمة أخذها منك. ليه؟ أمك حلوة اللبن داعية عليك. أعود الرسالة للآباء والأمهات فأقول: لماذا ندعو عليهم؟ لماذا نعين الشيطان عليهم؟ لماذا؟ طيب يا شيخ، فقع مرارتي. بعض الآباء يقول: فقع مرارتي، أحرق تبدي، أحرق عيني. يا شيخ قل جعل ليلي ونهاري سوا. طيب يا أخي، مالك إلا الله، ليس لك إلا الله، اصبر عليه، ادعو له. طيب الآن أنت دعوت عليه، والحبيب يقول: دعاء الوالد على ولده مستجاب. استفدت أنت من ضلاله؟ استفدت من غوايته؟ أليس من قرة عينك أنه يدخل عليك صالح؟ أجمل شيء في الحياة، يقول أحدهم: ابنه ما كان من الضالين، دخان ومعاصي وحبوب وحشيش واهتدى. يقول: ما هو من دعائي، من دعاء أميمته حلوة اللبن تفرد سيديها في كل ضحى وتالي ليل. يا رب مثل ما كوى قلبي، اجعل قلبي لا يعمر بالفرح إلا بصلاحه. يا ربي مثل ما صد عنك واحرق قلبي وليالي، اجعله يرجع إليك بقدرة منك. حبب إليه الإيمان. دعاء الأم الجميل. قال: فأتيت في جوف الليل. الأبو صالح يقول: جيته لين في ظلمة الليل مفترش الأرض وساجد وفي الظلام ويبكي، ويقول: رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ما أجمل الدعوة أن طلعت من قلب ابن ذاق آبويه الألم وها هو يرجع إلى الله. والله ما لنا إلا الله يا أخوان، أقسم بالله ليس لك إلا الله. وين تروح؟ الله يجزاك خير. وين تروح؟ فيه فتن، وفيه أبناء حرام، وفيه مروجي مخدرات، وفيه شياطين جن، وفيه شياطين إنس، وفيه غواية، وفيه سياحة فاسدة، وفيه فجور يصل عبر الجوالات. مالنا في هذه البحور المتلاطمة من الشر إلا الله. فالجأ إليه، ادعو إليه، ادعو، ولا تقول ظل. كم من ضال في آخر العمر سيكون ترياق السعادة ورحيق السعادة وإكسير السعادة لك أيها الأب، وأنت لك أيتها الأم. ادعوا لهم ثم انظروا عجائب لطف الله، فإن الله إذا أعطى أدهش سبحانه وتعالى. ورب العالمين إن ما اهتدى الابن في الحياة، أتدرون أن بعض الأبناء سيهتدي بعد موتك؟ يقولوا شبيبه بعد الموت. لا يا أخي، الله يرحم والديك، إلا الله يهديه لو بعد موتي، يمكن ما يبني لك مسجد عقب الموت هداية إلا هذا. ويقول لي أحد إخوان، يقول لنا أن يا شيخ 6 إخوة ورثنا أموالا طائلة من أبينا، والله ما واحد منا بنى مسجد لأبوي. تدري من اللي بنى؟ السربوت منا، اللي كان داشر منا، اللي كان أبوي مات غير راضي عليه. أول ما فعل بنى لأبي مسجد، وكان موت أبي هدايته. قال: والله ما أمشي في أرض إلا وقال الله يجعل فلان في الجنة، لا ينظرون إلي فيدعون على أبي. يا زين هالابن وطيبه اللي شايل هم أبوه بعد الموت يقالوا نعم. ودائما إذا قال للولد ونعم، ترى ما هي للولد، للي رباه. الله يجعل أبناءكم قرة عين،
اللهم لا تفجع والد ولا والدة في ابن من أبنائهم يا رب العالمين. إذن سؤال: لماذا تدعو لا عليه؟ ادعو له وانتظر الإجابة، فإن الله قريب مجيب جل وعلا. الثالث: لماذا هذه الهيبة؟ ذكرتها. لماذا أبناءنا يخافون منا؟ والله يا أحبابي إلا القليل. ليه يخافون منا يا أحبابي؟ ليه ما نخليها خوف بمحبة؟ ليه ما نخليها أقصد هيبة بمحبة؟ ليه يخاف؟ بعض الأبناء لين ثالثة متوسط وهو يبول في فراشه، والله يتبول في فراشه وهو شاب بالغ من كثرة ما رأى من الجلد والضرب والركل والتقبيح. وبعضهم ما تلاحظ العيال الصغار إذا أخطأ عليه أخوه وش يقول؟ يا ويلك من أبوي. لا حول ولا. وليه أبوك هادم اللذات؟ يا ويلك بعلم أبوي. وأبوك يا أخي وشو؟ أبوك قنبلة بتنفجر في وجه أي أحد. أبوي رحمة، أبوي محبة، أبوي هو السكينة. أنا إذا خفت وشفت أبوي أفرح وارتاح وأطمئن. لا إذا شفت أبوي بدأت الرعدة تجيني. ولماذا يبديني خوف داخلي وخارجي؟ أحبابي خلنا نقولها بصراحة، بعض أبنائنا يخاف مني ومنك ويهابك درجة عالية من الخوف. الأمهات لا، الأمهات دوحة الأمان حبي. وإن كان لا يزعلون على الأمهات، أمهات الجيل الحاضر نقصت الرحمة من قلوبهن. ما تلاحظون يا أحبابي؟ والله ما أظلمهن يا أحبابي. نسمع أم تضرب ابنها ضرب الويل عشان وهو طفل 2 عشان سكب الشاي ولا خرب المكيف ولا دخل غرفتها ولعب في الأدوات الزينة حقتها ولا كب الطعام. تضربه ضرب بلا رحمة. وصار بعض الأطفال يهابوا أمه. الأم دوحة الحنان، جنة العطاء، الأم الصدر الحنون. صار بعض الأمهات لا صبر لها ولا حلم عندها، وصارت يرتعد الطفل ودائما والله لا أوريك، ويمين وبجلد وكف وتمسك راسه وتسحبه برجله. يا أحبابي خوفوا الله في أطفالنا وخوفوا الرحمة. يا أب يا أم خلوا أبنائكم حتى وهم 30 و20. تلاحظون بعض أبنائنا الآن، بعض الأبناء في المدرسة قد يعتدى على عرضه، قد يؤذيه بعض الشباب الفاسد. ما يقدر يقول لأبوه. ليه ما يعلم أبوه؟ خايف من أبوه، خاف يقول ترى يا أبوي في شباب يعتدون علي. قال قومك رخمة لوك رجال ويعطيك كف. إنا لله. أنا قايل لك يا أبوي أبيك تدلني، أبيك تشوف الدرب حتى نتخلص منها. فيسكت. بعض الأبناء عنده مشاكل ما يصرح بها لا لأبيه ولا لأمه، لأنه خايف من ردة فعل الأب ومن ردة فعل الأم. ولذلك صادقوهم. ليه ما نصادق عيالنا؟ ليه ما نمزح مع عيالنا؟ ليه ما نضحك؟ يا أحبابي ما تلاحظ واحد يقول أبوي، أنا ظنيت أبوي ما يبتسم، لكن إذا درن الجوال على طول ابتسم من يوم يشوف اسم واحد من الربع. أبو راشد، أبو أرحب ماشي. يقول يا ليت أبوي هالابتسامة نشوفها لو في السنة مرة. دائما غضوب. إن هذا يطرد السكينة من نفس ابنك. لذلك أقول أين الثناء؟ أين المدح؟ أين التبسم الذي بعده؟ أقول من التساؤلات لكم أيها الآباء أيضا، لماذا أيها الآباء نبخل أحيانا وندعي أن هذا البخل لمصلحة الأبناء؟ أنا ابن، خلني أنا ودي تقنعني يا أبوي. يقول الابن ودي تقنعني يا أبوي. أنت الآن المال اللي تجمعه لمن؟ لنا. هل أنت تجمع المال حتى نغتني بعد موتك؟ طيب لماذا لا نغتني في حياتك؟ لماذا لا ترى نعمة الله علينا وانت موجود؟ ليه يا أبوي تخلي سعادتنا بوابتها موتك؟ الله يعظم أجرك. لماذا تقول جامعها لكم؟ طيب هي لنا، يا عطناها ولا شف لك صرفها؟ الله يرحم والديك. قد يقولها قائل وقد يقولها ابن عاق أو غير عاق. لذلك لماذا أيها الآباء لا نكرم أبناءنا؟ لا نترف. لا أحب الترف ولا أحب التبذير. أنا أحب الإكرام. نكرمهم، نعطيهم قبل أن يطلبوا.
وحاجات العصر الواقع هذا تختلف عن حاجات العصر الماضي. قديما الابن ريالين تنفعه، صحيح؟ تكفيه ريالين، ساندويتش وعصير وينتهي. الآن الله يعظم أجرك يا أبو ريالين، العالم راح وصلوا 20 وانت قاعد في ريالين. يا حبيبي الثوب يقول ب80 ب70، الآن مهيب على علمك. الشماغ الآن مهيب الشماغ 40 و45، جيلي وجيلك تغير. الابن يريد في مراهقته أن يكون كزملائه لبسا وعطرا وإكراما، ويبي يباشر. وتلاحظ الربع عند المطاعم ولا عند البقالات عليه الطلاق، ما بعد عرس الرجال لكن ناوي يطلق بيطلق، عليه الطلاق أن الحساب عليه وعليه الطلاق. إذا ما معه شيء ما مشى مع الرجاجيل، ما يمشي، يتوارى عنهم، ما عنده شيء. لماذا؟ طالب والوالد جعله في الجنة من دخله كان آمنا، يعني مخباه مو بالحرم، صاكن على الدنيا ذي كلها ولا ينفق عليه واحتياجاته لا يعطيه. إياك يا أخي، إياك أن يشعر ابنك بالنقص في زمن كل من حوله يتحدث عن النعم. لا تكن بخيلا ولن يقتنع. خذها مني، أنا عندي عيال وعندك عيال وعندنا أبناء في المراهقة وعندك، ما يقتنع بقضية لا تسرف. نعم ماني بمسرف، أنا جامعها لكم بيضة، الله يطول في عمرك على الطاعة، الله يجعلك. هو قايل كذا، قل اللي انت عندك، كل أعذارك غير مقبولة، ادفع الله يجعلك في الجنة، وانوي نية أنها لإسعاده ولإكرامه. وهنا وقفة. في فتاة اتصلت على داعية تقول يا شيخ أخوي أبوي، وخلوكم معي أيها الآباء، أبوي شرى لأخوي شاص، شرى له شاص. الشاص كم هو؟ فوق 100,000. وإذا بغى يروح للرياض عطاها 1000 ولا 2000. أنا وخياتي ما عمره مد 500 ريال. يقول البنت ولا كلمة، لأن الله يجيس، يا يجيس زوج ياخذس ولا يجيس عزران ياخذس، أعوذ بالله من الشيطان. يعني عزرائيل ملك الموت، هو يقول أيهم يسبق واحد ما في مشكلة، المهم مطلع يا مع عزرائيل يا مع زوج. لماذا لا ينفق على الفتاة كالإنفاق على الولد؟ أنا ما أقول نشتري لها شاص، الله يكفينا الشر، لا، أقول أنفق عليها شيئا يسعدها. إذا دفعت 100,000 المحيميد الله يعظم أجرك، نزل البنيات لسوق الذهب وغير البناجر وادفع 20-15 غير ذهب البنيات مع عمهم. كما أكرمت الابن أكرمها، لأن هذا فيه عدل. لا أقول عطها كما أعطيته، أكرمها كما أكرمته حتى لا يكون جور. لماذا؟ عدم العدل بين الأبناء. أحدهم يقول، ما تلاحظون يا أحبابي أن أبناء المرأة الأولى يشتكون الظلم بالمقارنة مع أبناء الصغيرة الغالية، صحيح؟ بعضهم إذا تزوج ابن الصغيرة أعطاه المهر وبغمرتين، الله يجزاه خير، أعطاه على طول. وأبناء الكبيرة ولا شيء، بل يأخذ منهم. بعض الأبناء يقول أبوي يا ليته يعطيهم فقط، بل يأخذ منا فيعطي إخواننا. ما نقول لا، لكن وين العدل؟ طلبنا منه ما أعطى والمال عنده. إياك أيها الأب وعدم العدل. فإن الحبيب عندما أتاه رجل يشهده على عطاء لابنه قال أعندك غيره من الولد؟ قال نعم. قال أكل أبنائك أعطيت؟ قال لا. قال اذهب فإني لا أشهد على جور. الظلم. والأبناء والرجال الذين عددوا في النساء أبناء العلات اللي أبوهم واحد وأمهاتهم شتى، عليك أن تحذر من الظلم. فإن الظلم في العواطف، والظلم في المال، والظلم في المكث معهم، والظلم في نوعية البيت. هذه بيت مسلح وهذه بيت شعبي، هذه سيارتهم تدخن مع سماعات الراديو وهذه 2016. هؤلاء يعطون بالملاليم وهؤلاء يعطون بالآلاف. احذر، فإن خروج الأب من قلوب أبنائه أحيانا يكون بالظلم. وأيضا الظلم بين الأبناء. فبعض الأمهات تقدر ابنة من بنياتها. قد يكون بعض البنيات أجمل من بعض،
وتقوم هذه الأم وقد تتزوج بنت رجل ثري، وتزوج بنت أخرى رجل فقير، وهذه تغدق على أمها وتلك ليس عندها شيء، فتثني على تلك المغدقة، والله خلي لي فلانة، والله وتثني على هذه وهذيك مسكينة. تنظر إلى ظلم في العواطف، تسأل الله أن يصبرها. إياك أيها الأب وأنت أيتها الأم من الظلم المالي والظلم في العاطفة، فإن هذا لربما أخرج المحبة الصادقة من قلوب الأبناء. لماذا أيها الأب تجعل أعدائك يربون أبنائك؟ هذا تساؤل. بعضنا الآن هدية أبنائه في النجاح، اللي يوم نجحوا أعطاه جوال جديد، صغير غر لا زال في درج الصبا، وفتاة صغيرة لا زالت في درج الصبا، وأعطاها جوال آيفون، جالكسي، آيباد، لابتوب، الأجهزة الحديثة، ثم فتح النت على المصاريع وقال خلهم يوسعون صدورهم. هل هم وسعوا صدورهم فعلا؟ هل أعدائك يبغونهم يوسعون صدورهم؟ يريدون أن يسربوا منهم الطهر، يسلبوا منهم العفاف. والله أيها الآباء، والله لو تكلمت عيون بعض أبنائنا لتكلمت بالخزي والعار والزنا، زنا العيون مما رأت من فواحش، ونحن الذين جلبنا هذه الوسائل لهم. لماذا ندعى أعداءنا يربون أبناءنا؟ لو وقف رجل معها الصليب على باب بيتي أو بيتك قال بدخل عند عيالك أقعد نص ساعة، ما قلطناه، ما أدخلناه. فلماذا ندخلهم في غرف أبنائنا ويغلقون الأبواب على أبنائنا، وجوالات مفتوحة ونت مفتوح وسنابات ومواقع يوتيوب؟ أنا لا أقول نضع الشك مكان اليقين، لا، لكني أقول والله إننا في فتنة، والله إننا في فتنة، ما نخاف على أبنائنا فحسب، والله إننا نخاف على أنفسنا. نحن الآباء لو نرى ما يراه الأبناء ضلينا، نحن الآباء لو نفتح عيوننا على المواقع والله ننحرف، فكيف الأبناء والبنيات؟ وهذا الزمن زمن غرق في بحور متلاطمة من الفتن. يا أحبابي أيها الآباء أيتها الأمهات، لا تضعوا الثقة في الشيطان. نحن لا نضع الثقة في الأبناء، أبناءنا ثقة، لكن ثقتنا مع الفتن هذه نضعها في الشيطان. ما خلا رجل بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما. الآن ما خلا شاب أو فتاة باللابتوب أو جهاز النت إلا وكان الشيطان ثالثهما. فتن. لذلك أيها الأب أعطيك بعض المواقف. الفتن الآن اللي تعصف بنا، وفتن الشهوة أو الشبهة، وأخطرها الشبهة. أبناؤنا الذين باعوا عقولهم وفطرهم بل وعقيدتهم لأعداء الأمة، جندوهم في جيش الشيطان، وها هم يفتكون بأغلى قلب ورحم، يقتلون الأمهات ويقتلون رجال الأمن ويقتلون الأرحام ويعادون الأمة ويكفرون علماءها وولاة أمرها. من أين أتوا؟ بعضهم ما طلع خارج الحدود وليس بعضهم، والله من بعضهم ما معه جواز. كيف جند؟ كيف سرق؟ كيف اختطف؟ كيف غسلت فطرته؟ كيف سحر؟ أنا لا أعلل وأقول سحر، أقول لا، بل غياب من الرقيب، وغياب من الأب، وغياب من المربي، وفراغ في العقل والدين والفطرة. سكب أعداؤنا خميرة إبليس وتلك الشبه ولاقت قلبا خاليا، فتمكنت ونبتت، ثم بعد ذلك جندوا وهم هنا. والسهم المرتد هي www. أي بداية دخول على مواقع مشبوهة، وسرق أبنائنا. لماذا أيها الأب نترك أبنائنا يخلون بأعدائنا؟ أعداؤنا إن لم يسقطوا أبناء يسقطوهم شبهة، يريدونهم شهوة.
يراقصونهم في فتن تجعل بعض الأبناء الآن فطرته ملوثة، حتى أطفال أعمارهم على 10 سنوات يقول طفل لطفل ترى المرأة مع الرجل، حتى أبوك وأمك إذا اجتمعوا يفعلون كلام وسخ، وهو طفل صغير. لما لوث هذا؟ بما رآه من هذه القنوات المفتوحة. ونحن أقولها بصوت مسموع: أيها الأب، أنت مسؤول أمام الله. إن انحرف ابنك عن طريق شهوة أو شبهة أنت مسؤول أمام الله. وش أسوي؟ لا بد أن تعرف حتى مظاهر الانحراف. في مظاهر للانحراف العقدي، وفيه مظاهر للانحراف الشهواني، ولا بد أن تعرفها. يعني بعض الآباء إذا سألته إذا ابنه جندوه أعداؤنا واختطفته داعش وأذنابها، وداعش ما داعش، إنما هي النصرانية مع اليهودية مع الصفوية، كلها خليط واحد. صاد صهيون وصاد صليب وصاد صفوية اجتمعت على أبنائنا فولدت قيحا وورما سمته داعش فردته في صدور الأمة. بعضنا أيها الآباء يرى بعض الأبناء يحب العزلة، يشكك في مقومات أمته، يلعن علماء أمته، يشكك في الولاء لولاة أمره، يتحدث عن البيعة وأنها غير واجبة، ما يرضيه أحد، يكفر الناس، يبدع الناس، دائما ناقد، دائما متشائم، ما يصلي مع الناس، يزدوي داخل الغرفة يوم كامل، دائما اللابتوب معه. هذه وش معناها؟ معناها بداية بذور انحراف فكري. لا بد إذا قدرت إن استطعت أن توقف هذا بأن تذهب به إلى عالم يزيل ما في عقله من شبه، وإلا قل ابني يغرق أنقذوه. لا بد أن نعترف أنه يوجد مختطفين، والمختطف أنت يا أيها الأب، لأنت أول من يقرب إليه. ودائما أقولها بصوت مسموع: دائما ما يختطف من أبنائنا شهوة أو شبهة إلا اللي أبوه وأمه علاقتهم معه غير طيبة. الابن اللي يحبه والده وهو يحب والده، يحب أمه، له قوة رابطة في أسرته، ما ينحرف، لأن عنده طمأنينة، عنده السكينة، عنده محبة. أما ذاك اللي انحرف لأنه ابتعد فاختطفه الأعداء، هذا تجد عنده خوف من الواقع، النقمة من الواقع، ودائما تلقى قليل عقل، قليل علم، قليل فهم، وهؤلاء أعظم زبائن أولئك الأعداء. النوع الثاني، بعضنا يرى مظاهر الانحراف السلوكية، يشوف ابنه ما يصلي، أكبر انحراف. لماذا ترضى على ابنك أو ترضى أن ابنك أحبابي ما يصلي؟ إيش معنى ما يصلي؟ معنى ما يصلي بتة معناها أنه ليس على دينك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تاكل وياها العشاء وهو على غير دينك. ولذلك أيها الآباء الانحراف أيضا، بعض الأبناء تلاحظ الانحرافات: تدخين، خوف من الجوال أن يرى، دائما يحب السرية، دائما رفقته إذا جاء يأخذونه عند الباب مجموعة من الفسقة. أيها الأب، هذا انحراف أخلاقي سلوكي، آخر محطاته إما السجن وإما العار والندامة. ماذا أصنع؟ لا بد أن تقرب من ابنك. والله يا أحبابي أن في أبنائنا خير، والله فيهم خير، لكن نحتاج إلى كيف نخرج هذا الخير، وكيف نفتح معهم صفحة جديدة هي ما ذكرت لك. اعترف أيها الأب أنك أنت بحاجة إلى أن تغير وسائلك. أطلق وجهك، أكثر من الثناء، امكث في البيت من الاستفهام. قبل أيها الحبيب، قبل أن أنتقل إلى آخر وقفة، لماذا أيها الآباء فقط مواعظنا حادة؟ دائما ننصح، ليه ما نسمعهم؟ ليه ما نخلي عيالنا يتكلمون؟ ما تلاحظون أيها الأحباب؟ استح على وجهك، وخلك رجال، وخلك ذيب، ولا تفعل. طيب هذا خلاص بيض الله، خله اسمع منه، الله يجزاك خير، خله يتكلم. بعضنا أبناءه لا يتكلم معه. لماذا ما نخليهم يتكلمون؟ لماذا لا ندعهم يسولفون؟ سولف وأنا أسمع.
وش فيك؟ وأنا طيب يا أبوي بس أنا خايف أني إذا قلت لك شيء عطيتني كف. وهذا صحيح، أنا خايف أقول لك ما تصلح، كلامك ما يصلح تزعل. قل له اطمئن أنا تغيرت. نعم أنا تغيرت، قل لي وأنا أبوك اللي تبي والله ما أزعل. ترى بعضنا قالها ولكنه عطاه كف، يعني سقط في الاختبار. قال الولد الشرها على اللي علمك بعد اليوم. أنا وش لقفني أقول لك؟ أنا عارف والله ما أنت متغير، لكن خلني ساكت. ولذلك أقول لا، تغير أنت وقل له دعه يتكلم. وهي من التساؤلات المهمة عند كثير من الأبناء. أيضا لماذا الغياب عن البيت؟ أيها الآباء لماذا تغيب عن البيت؟ لماذا أحبابي بعضنا دائما أنسه وراء إبل، وراء غنم، في استراحة، في جلسة، في سفر؟ لا تترك أبنائك، السعادة أن يكونوا معك أو أن تكون معهم أنت. آخر أيها الأحباب، آخر الوصايا أرسلها وبسرعة. آخر الوصايا، لا بد أن نؤمن بأن قضاءنا وقدرنا مع أبنائنا أن نعيش معهم والملتقى الجنة. أي تربية لا يكون آخر محطاتها الجنة تربية فاسدة. اجتماعك مع أبنائك في الدنيا ما يكفي، بل الهم أن أجتمع بهم في الجنة. الخطوة الثانية، اكسر الجليد اللي الآن في أخلاقك، اكسر، تغير. مد يدك لعيانك، مد يدك واطلق وجهك وأرخ ريالك. اسمع، ترى وجه مرخى والريال مرتخى ما يكفي. وخلك معهم وأعطهم وأسعدهم، واجعل أنت دخولك للبيت فرحة. وهي رسالة للأم، ابدأوا من جديد وألغوا الحواجز حتى أيها الأحباب نستمتع بما وهبنا الله من ذرية. أيها الأحباب الكلام كثير، لكن من دعاء أهل الجنة وعباد الله والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، ومن دعائهم وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك. ما أجمل أيها الأحباب أن ندعو الله ونحن نوقن بالإجابة أنهم سيعودون، لكن مع الدعاء لا بد أن نتغير. أنت أيتها الأم وأنت أيها الأب، من اليوم نتغير. جربنا كل الوسائل ما نفعت، باقي اللين والابتسامة والدعاء والصبر والتعبد إلى الله بذلك. أختم هذا اللقاء بوصية للجميع أيها الأحباب. هذا الإبداع الدعوي، هذه الأنشطة المنوعة، هذه الجامعة لجميع الفضائل، هذا الملتقى والمخيم وهذه الخيمة السياحية، وهذه التي جعلت الربيع في صدورنا كما الربيع حولنا في هذه الأرض المباركة. هذا الجهود لهذا المكتب الجميل، أتعتقدون أنه قام دون جهد وعرق ومال؟ أحبابي، أحبتنا لا يريدون منا أن نكون في قوائم المشرفين، فلدينا مشرفين هنا. نحتاج أن تجاهد بمالك وأن تبذل من مال الله الذي وهبك. والله أحبابكم عليهم ديون، أنفقوا هذا العمر والمال ويريدون هذا الإبداع بخيام منوعة وبرامج ودورات وإبداع على جميع الأعمار، ولا يريدون منكم إلا الدعاء وأن تضيفوهم من مال الله الذي وهبكم حتى يسددوا الدين الذي عليهم. أتينا لنرى إبداعهم، ألا نشاركهم الأجر؟ أدعو الجميع أيها الأحباب الذين حضروا، وهذه الخيمة حقيقة أصداء جمالها وما يلقى فيها في مملكتنا الغالية كلها. ألا نقف معهم فنقف معهم بأموالنا فيحشرنا الله معهم في الأجر. في الختام أدعو يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، إن لنا إخوة على حدنا لا يبتعدون عنا بعيدا. نحن هنا في أمن وأمان، نستمتع بالأمطار وبالأجواء الجميلة وبهذه الرياض الرائعة، وهم هناك غبار دخل مع أنوفهم. يا رب حرم تلك الأنوف عن النار، وعيون سهرت لحراسة هذا الحد وهذه العقيدة، حرم تلك العيون عن النار. اللهم ثبت الأرض من تحت أقدامهم وسدد رميهم. اللهم اقبل شهداءهم وداوي جرحاهم واكبت عدوهم. وأسمعنا في هذه الأيام خبر اندحار الحوثيين وأذنابهم. اللهم احفظ أمننا وإيماننا واحفظ وطننا يا رب العالمين. اللهم من كاده فكده
ورد كيد الكائدين إليهم، رد كيد الكائدين إليهم يا رب العالمين. أعتق الله رقابكم من النار، وغفر لآبائكم وأمهاتكم، ورزقكم بر أبنائكم. اللهم اجعل أبناءنا قرة عين، واجعلنا ممن آمن واتبعته ذريته بإيمان فألحقت ذريته به يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب. شكر الله لكم شيخنا ما قدمتموه. خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة تدعو الله عز وجل أن يجعل